السلام عليكم خوتي وجميع المشتركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة هواريسات، القناة تاعكم اللي موجهة لكم انتم ان شاء الله. هذه القناة اللي مختصة في حالة اجهزة الاستقبال وتطويرها ومراقبة تقريبا لي سيرفور والتحديثات الاخيره خوتي، وملفات القنوات اللي تصيبوها توجور عندنا ما نبخلوش عليكم بها توجور، مالغري كما فهمتكم وشاك فوا نقولها لكم. لقينا صعوبات مع ناس لانه ولقينا دي كومونتير سافا با في هادو، لانه رانا حنا خوتي هنا جوست نعاونوا في الناس، ولكن اللي يسميهم حنايا اللي يقول لك لا ما تمدش لا ليست تاع لي شان للناس ورانا نخدموا بهم وندخلوا بهم الدراهم وهذاك، نقول لهم خوتي كل واحد واش يبغي يدخل، كاين يبغي يدخل دراهم، كاين يبغي يربح دعوه الخير. هذا كل واحد كما قال لك كل واحد ويدبر راسو. حنا رانا هنايا خوتي باش نعاونوا الناس في اجهزه الاستقبال خوتي تاعها. كما راكم تشوفوا معايا، راه معايا الان جهاز جيون سي اكس 10000 اتش دي بلس. هذا الجهاز هذا اللي خوتي كما فهمتكم يشبه ل 2500 اتش دي بلس، ل 2500 اتش دي بلس، ل 8800 ايبر. ميم لا ليست تاع هذا تفوت حتى الابريد، تفوت ل 2500 ابريد. رايح نشوفوا حالة الجيشار تاعو، لان هاد الاجهزه هذه تخدم بالجيشار. هاد الجيشار هذا اللي فعلته اللي وليت درت له التحديث اليوم خوتي، انا ما نخدمش بالبلاتيني، غنولي نقولها لكم توجور. دونك البلاتيني ما نخدموش لانه انا نخدمو بحاجه اوفيسيال بالرقم التسلسلي تاع الجهاز كما راكم تشوفوا 23 اوت 2019. هاد درت له تحديث هاد الصباح هذا، ودرو هكا راه ان شاء الله راح نشوفوا الحاله تاعو. التحديث الاخير تاع هذا الجهاز هذا هو راهو في 2.12 اللي صدر في اوت 2018 اخر هذا الشهر هذا. ولكن في الجيشار خوتي ما عجبنيش لانه فيه لي كوبور بزاف، ولا انا ما عرفتش اسكو من الانترنت ولا من التحديث هذاك، ولكن رجعته ل 1.8 اللي فيها انا شويه جاتني خير. ولكن رايح دروك نديرو التحديث تاع 2.12 اللي ان شاء الله راح تصيبوا الرابط تاعو اسفل الفيديو، تقدروا تحملوه. هما ان شاء الله راح تصيبوا ملف القنوات مرتبه بتحديثات جديده في هذا الجهاز. يعني تي اف ام 6 دازنا اتش دي كامل ان شاء الله راح تشوفوهم اسفل الفيديو، وراح مام ان شاء الله نوريكم كيفاش تدخلوا له الفريكونس جديده، مام كيما دازن هذيك الالمانيه اللي تنقل الشامبيون تاع الانجليز والطاليان واسبانيا، راح نوريكم كيفاش حتى تدخلوها، يعني بالمعنى كيفاش تدخلوا تاخذوا الجديد في هذا الجهاز. اوكي خوتي على بركه الله نديروا له التحديث الاخير، ها هو 2.12. تحملوه ديروه في اليو اس بي تاعكم، تجيو هنايا مينو كيما راكم شايفين معايا، مينو اكسبانسيون يو اس بي تكون بلاصيه في الجهاز تاعكم، تمشيو لو فيشي تكليكيو عليه، تدخلوا له غادي تبو كوماند سي، ديروا دو يو وونت ابديت سوفتوير داتا باز، ديروا فيه وتخليوه يطلع وحده. توجور النصيحه اللي نقدمها لكم في اي فيديو راني نديرو وتوجور راني نهضر عليها خوتي، ما تخربوش في الجهاز ولا في الجهاز التحكم تاعكم ولا طفالكم الضوء، راح تسببوا شويه مشاكل سورتو خوتي اللي عايشين في الخارج. ولكن حقيقه اللي يخرب وموالف وهذاك سهله، يحتاج جوست البيسي ويحتاج كابل ار 232 والدامب تاعو واللودر، هذا هو باش يولي يقلع الجهاز تاعو. يعني باش نيفيتيو هاد المشاكل ما نخربوا حتى في حاجه، ونطلبوا ربي كما حنايا في حنا في الجزائر يضيفوا يطفى الضوء، الا طفى لك في التحرير تلقى شويه مشاكل، ولكن المشكله صغيره سورتو حنا عندنا في الجزائر لانه كلشي هادشي متوفر. صحاب اللي يديروا ميزاجور ولا اللي يبيعوا لي كابل ار 232 يعني متوفرين هذا خوتي. فوالا هو دار دو اند رايح ريديماري. راه معاكم ما غاديش تقطع، رايح نفيريفيو ديريكت فريكونس تاع دازن موجودة عندي هنا.
الفريكونس تاع الداتا خوتي 12382 اوريزونتال. وراح تحسبوا ان شاء الله واحد الرابط تاع في ملف الوورد فيه تردد قنوات الرياضيه في مختلف اقمار صناعيه. عندك استرا، اودبرت، الطور والدبليو 5. هادو جمعت القنوات الرياضيه واللي يجيبوا مختلف البطولات الاوروبيه. تسمى باش ما تراطيوش، تسمى الا ما تفرجش في سيت اسرا تقدر تفرج في اودبرت، تقدر تفرج في الطور، المهم انا جمعتهم لكم تقدروا تحملوهم وتشوفوا وتاجوتيو اللي تبغيو نتوما. فوالا نمشيو نفيريفيو الوي في اسكو راهو كونيكتي ولا لا. ما راهوش كونيكتي، نوليو نكليك نورمالمون دركا راهو كونيكتي. رانا فيريفينا لادريس اي بي، نمشيو نفيريفيو لا لو سيرفر هو قلع. يعني ها هو اللي شان الحالة تاع الجشار تاعنا كيما راكم تشوفوا لي راهم بالاحمر راهم مفتوحين. تي اف ام 6 تي اف اكس فرونس 2 فرونس 3 فرونس 5 لي كانال سات خوتي. بعض القنوات قناه سينما، قناه بلوس فاميلي، بعض القنوات ماشي كامل. بين سبور والو قنوات اسبانيه كيما راكم تشوفوا. بعض القنوات الاشرطه الفرنسيه دوكومونتير فرنسيه ماشي كامل ليسونسيال. هذا هو. رايح الان نوريكم كيفاش تاجوتيو فريكونس. فوالا ريغلاج اونتين، تودو هنا لتحت خوتي بلا كوموند تاعكم. انا هاد لا كوموند القديمه تاع لاصيري قديمه تخدم لي ولكن نخدم بها. تجيو هنا تعصروا اوكي، ديروا اجوتي هادوك هنايا هاي اجوتي وهادوك هنا تحتها تكتبوا 12382 هنا اوريزونتال، هنا 27500، هنا نديرو 9/10 ونديرو نجيو هنا لا سيليكسيون. هيا هنايا سيليكسيون نكليكيو اوكي. فيريفي لو سينال تاعها اسكو يطلع نورمالمون. لو سينال راهو كاين هنايا خوتي. نجيو ريشيرش افونسي نديرو شيرش تي بي، شيرشي تي بي. فوالا هو طلع لي. نمشيو نشوفو اسكو الجيشار في هذا الجهاز راهو يفتحهم ولا لا. نديرو سات، نمشيو نديرو استرا. فوالا دازن 2 بار اش دي راهي مفتوحه، يعني راهي مفتوحه. فوالا خوتي كما شفتوا معايا راهي مفتوحه في هذا الجهاز. هاد القنوات اللي خرجوا لنا جداد الالمانيه بعدكم راح ان شاء الله نتفرجوا فيهم ماغري. وتقدروا ديروا في هذا الجهاز هذا تايم شيفت يعني اللي يحوس على التعليق العربي ولا يقدر يدير تايم شيفت خوتي. هذا هو. نشوفوا اوتبورد. الله خوتي كما راكم تشوفوا اوتبورد ماشي كامل ليشان مفتوحين. اللي يهمونا بزاف عندك كانال بلوس لا بولنديه اللي تنقل الشامبيونا تاع الانجليز. نمشيو نديرو عليها ريشيرش كانال على كا نزيدو ان ونديرو لا بلو على قناة سبور بولندية ماشي مفتوحة في هذا الجهاز خوتي. هذا هي المشكلة، جيشار ما راش يفتحها. اسكو عند الناس كامل ولا جوست عندي؟ ليسونسيال انا درنا غير طلة خفيفة على هذا الجهاز هذا في اودبرت واش راه يفتح. حنا اللي يهمنا خوتي انا وريتكم جوست حاجة صغيرة الحالة تاع جيشار بالتحديث هذا الاخير. وريتكم مام كيفاش اجوتو من فريكونس في هذا الجهاز، يعني شي حاجه كبيره. انا الحاجه اللي غادي تهمكم ان شاء الله راح تسيبوا ملف هذه القنوات هذا اسفل الفيديو. غتسيبوا مام ملف فيه ترددات ان شاء الله تاع القنوات الرياضيه. راح تسيبوا ملف تحديث تاع هذا الجهاز هذا الاخير وهو تاع 2500 اتش دي بلس. وراح تسيبوا ملف القنوات تاعهم في زوج وحتى 8800 تخدم له. اوكي خوتي
نقول لكم بقية نهار سعيد خوتي، وعيدكم مبارك، نولي نعاودوها لكم ان شاء الله. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم، الى فيديو لاحق.